ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف، فأنت اللطيف منك يشملنا اللطف. لطيف لطيف إننا متوسلون بلطفك فالطف بنا وقد نزل اللطف. بلطفك عدنا يا لطيف وها نحن دخلنا في وسط اللطف وانسدل اللطف. نجونا بلطف الله ذي اللطف إنه لطيف لطيف لطفه دائما لطف. تداركنا باللطف الخفي يا سيدي، فأنت الذي تشفي وأنت الذي تعفو. أغثنا أغثنا يا لطيفا بخلقه، إذا نزل القضاء يتبعه اللطف. بجاه إمام المرسلين محمد، فلوله عين اللطف ما نزل اللطف. عليه صلاة الله ما قل منشد، ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف.